هلا والله حبايب، طبعا تدرون بي اني ما العب رومات او ما العب مستودع، بس قلت اصور لكم هذا المقطع بين ما ينزل التحديث واشرح لكم على ال mode الجديد. من الخصم لازم عليك الحاوية، تجي من هذا المكان تفتح ند وتسده، من يبوش لك مباشرة تروح من ال center تعبر للاتجاه الثاني. ليش؟ حتى من تتقدم والخصم يبوش لك هو ما يكون مركز كل التركيز من نفس البداية، يعني من راح يرجع لل cover مالته راح يلقاك بوجهه وانت تكون مسيطر. من تتقدم ويطلع بوجهك تمشي صفح وترجع ال gear قبل يرجع ال gear هو وتقتله بكل سهولة. هنا غلطت وصعدت على الدرج، المفروض امشي باتجاه واحد حتى اضيع ال aim ماله واكتله بكل سهولة. من يكتلك الخصم فورا تجي تقعد بهذا المكان وتسوي peek و crouch. ليش؟ لان اغلب لواعب المستودع اذا مو كلهم اول ما يكتلوك يجون يقعدون بهذا المكان. هم كذلك غلطت، المفروض ما اصعد فوق، المفروض هم كذلك امشي باتجاه واحد واكتله. كفو علي حبايب. اكثر سبب يخليني ما انزل شروحات بالمستودع هو هذا النوع من الواعيب، من تواجهه ويتعداك بكل واحد بعد سلم لي يقطع نفس ويكمبر وبعد ما تشوفه نهاية ال room. هسه شوفوا لي هذا الخصم اللي قدامي شلون راح يغير لعبه ويظل يكمبر وبس يغدر حتى اشارة ما ينطي. okay، من تكون بهذا المكان والخصم يصير قدامك من الاتجاه الثاني، هنا عندك خيارين، يا اما تمشي باتجاه واحد او تقمز وتمشي باتجاه واحد، يعني لو قمزه لو مشيه وتكتله بكل سهولة. okay، مثل ما قلت لكم بهذا المكان شلون تواجهون الخصم. طيب اذا الخصم بقى بنفس ال cover وما push، هنا انت تبوش من الاتجاه اليمين، ركز وياي، من الاتجاه اليمين حتى شنو من تتقدم تكون انت مسيطر. من يطلع لك الخصم بهذا الشكل تمشي نفس الاتجاه اللي هو طلع بيه وترفع ال aim فوق راس اللاعب وترجع ال gear عكس الاتجاه اللي انت مشيت بيه، هيك راح تضيع ال aim ماله وتلزقه double head وتكتله بكل سهولة. من يكون الخصم صاعد فوق هذا المكان وقاعد مكمبر لا يرضى يبوش ولا يرضى يبيك، بهاي الحالة من تتقدم عليه تمشي صفح حتى تضيع ال aim ماله، لان ويا تقدمك حيقوم يلعب ضدك بيكات ويصير براسك محترف. من يكون الخصم ماخذ عليك هاي الحاف، من يكون الخصم ماخذ عليك هذا المكان تمشي تسوي روحك راح تاخذ ال cover، ومن يطلع ويرجع لل cover انت تطلع ترجع head، ومن الدمجه فقط تصعد لي فوق راح تكون عندك سيطرة اكثر عليه وراح تقتله بكل سهولة. وبس والله شباب تعبت، قدر تعبي بال like اللي تخليه على المقطع. كان ياكم اخوكم برو يونس، احب الخير للكل وانتم حبوا الخير الجميع، وتحياتي لكم جميعا. Marked a location. like like دوس like دوس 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 دوس، ايش منتظر؟ إيه، اجل دوس بمكانك. إيه، شو ما عندك؟ إيه، دوس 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 like like دوس like دوس دوس like دوس. This is like, this is like, دوس like. like، دوس دوس like، ايش منتظر؟ دوس like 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 like، ايش منتظر؟ دوس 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 like، ايش منتظر؟ اجلس بمكانك انا شلون يعني؟ شلون طالع وياكم اني؟